فيها بزاف صوالح، تقدر تروح وين تحب دركا. من طروجي يعني بصح مغلوق. وصلنا لل village تبان لي. لا وصلنا له. ان شاء الله. انا في ال village دوكا. صورة في ال château. عمبال تجي تاخذ ذكريات. منا طلعت الغابة، منا اللي يحبوا يروحوا الغابة. يسكنوا هذا c'est un hôtel. هادو ما يكروهم. في ال village. هادو ما يكروهم. بالك c'est des hôtels ولا دار مش عارف. ولا des bungalows ولا غرفة. هذه هي la villa. La villa della Rha Sportiva. مجموعة رواد. هذه هي la villa، village تاع شريعة. دخلنا له bien sûr. براج. الشريعة. هم هنا يبيعوا هايلة هذه. شكون نطلع؟ سقمها. يا اخي قلت لك خليلي انت. سقمها. هنا يدوروا بالفيلوات. هنا وين يلعبوا بالفيلوات. هنا وين يلعبوا بالفيلوات. كيما حنا دوكا جينا ناكل. يلعبوا هنا فيلوات زعما. يكابري ويديروا كلش. يقاري هنا. هذه هي لا بالس بالحق. هذه la belle هذه c'est la belle بلاصة تاع c'est la belle station. وكانت تكمل خسارة والله، غير كانت تكمل خسارة. هذه هي المليحة كاع. معليش خلاص ال village تما خلاص. كناش ناكلو هيا الربعة، ناكلو غدوة. تاكل غدوة. خلاص يا مع باش ترجع يا بابا. ضربت مروان كنت تاخذهم. هانيك البلاصة الأولى. الناس هذول بداو يضحكوا. لا واش دخلنا فيهم؟ المهم ما حوسنا وخلاص، لازم نروحو. غير في الطوموبيل، الحواس تاعك غير في الطوموبيل. قعدنا نص ساعة تما، خلاص شكل حبة. أنا عطشت دوكا ما عندك الماء تما. صح، أنا موسخ كاع. نشرب في قوبلي مقطعة وما نشرب منه. يا طول احنا الطريق normal. هذا يكون ايه بلدية، هذا hôtel. Poste police من hôtel. hôtel مكتوب اوتيل هذا. اوتيل مكتوب. ماشي هذا، هذه poste police. هذاك الفوق اوتيل. هذا poste police. بلدية الشعب. بلدية ماشي poste police. هذوك راهم بلوخة بلي رولة شحال واعرة.